قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودون دموچه እና እህቶቼ ኢንሻአላህ በዛሬው ክፍለ ጊዜያችን ደግሞ 49ኛ ክፍላችንን የምናይበት ደርሰናል ማለት ነው። ባለፈው የሙብተዳና የኸበርን ምሳሌ ነበር ስናይ የነበረው في قول المصنف رحمه الله تقول من ذلك زيد عاقل والصلح خير والأمير عادل ብለን ነው ከምሳሌው የምንወስዳቸውን ትምህርቶች እያየን ነበር። ከዛ ምንድነው ያየነው? المبتدا لا يكون الا معرفه مبتدا معرفه ነው የሚሆነው እንጂ ነኪራ ሊሆን አይችልም ብለናል። الا اذا كان هناك مسوغ مبتدا ለማድረግ የሚያበቁ ነገሮች ቢኖሩ እንጂ ብለናል። ከነዛ ውስጥ የጠቀስናቸው ነገሮች አሉ። በአንደኛ ደረጃ የጠቀስናቸው الصفه صفه ነው ብለናል። كذلك الإضافة إلى النكرة ودنكرة تضيف ممتعت نو بلن ياين نبر يقومنا ومالتنا ليلوچم እንግዲህ مسوغاتوች አሉ። ከዛ በኋላ ወደ ዛሬው ትምህርት ወይም ደግሞ في قول المصنف سنجبا يقول رحمه الله ولا يحول حكمه متى دخل لكن على جملته وهل وبل. ولا يحول أي اللوطم لا يتغير حكمه يمبتدا كهج أي اللوطم حكم المبتدأ. ما الذي تعرفونه عن حكم المبتدأ؟ المبتدأ حكم من نبره. ما هو حكم المبتدأ؟ الرفع، فارفعه والأخبار بلو العرب. نعم. يا أي كيرم رفع أي كيرم متى دخل لكن ستجابها مالتنا لكن مشدد يالهونتشنا طبعا لكن كونش لو تعالج خلاص على جملته أي على جملته مالت على جملة المبتدأ كمبتدأ جملة لي مبتدأ علبث جملة لي لكن ستجابا أي اللوت قباتشو جملة لا كمبتدأ نتخبري تسرع إذا جملة لي لكن بتجابا حكم مكير لكن زيد قائم نوميبا لكن زيد قائم يمتاو ነገር የለውም። وهل من እንደዚሁ ስትገባ የሚለወጥበት ነገር የለም። وبل بلم هل زيد قائم بل زيد قائم ነው የሚባለው በሉ። خير ምን ለማለት ፈልጎ ነው እንግዲህ ሙብተዳ ላይ እነዚህ ፊደሎች ቢገቡ የከስራ ተጽዕኖ የሚያመጡት ነገር አላቸው ወይ? የለም። هل يتغير حكمه من الرفع الى النصب او الى الجر؟ فلا ابدا አይቀየርም። እነዚህ ሙቀታቸው አው ለማለት ነው። على جملته ያለችዋን ስንወስድ على جملة المبتدأ የሙብተዳው ጁምላ አለ። የሙብተዳው ጁምላ ማለት እሱ ጁምላ ኑሮት ማለት ሳይሆን كأنه لما كان جزء الجملة ከጁምላይቱ አንድ አካል አንድ ፓርት ሲሆን ጊዜ እንደውም ዋናው ሲሆን ጊዜ فكأن الجملة له لأدنى ملابسة ወለሱ ኢዳፋ አድርጎት ነው በሉ። طيب ሙብተዳ ላይ የሚገቡ ሐርፎች ለሁለት ይከፈላሉ። قسم تزيل الحكم أو يزيل الحكم የሙብተዳውን حكم የሚያስወግዱ ቃላቶች አሉ። مثل إن وأخواتها إننا እህቶቿ لكنم ከዛው ናት ሙሸደዳይቱ ባይሆን إن زيدا قائم ትላለህ። إن زيدا شفت من نصب نعم. كذلك كان وأخواتها حرف بايهونم النص የሙብተዳን حكم ይቀይራሉ። كذلك ظن وأخواتها كما سيأتي እነዚህ እንግዲህ ይቀይራሉ ወደፊት ይመጡ ናቸው። القسم الثاني وهو المراد هنا ከዚህ ርዕስ ላይ የተፈለገውም ደግሞ ይሄ ነውና ምንድነው ሙብተዳ ላይ ገብቶ حكሙን የማይቀይሩ ናቸው።
لكن المخففة مش المشددة. أما المشددة فقد تقدمت بأنها تغير. خير كذلك هال وبل نزي مكير ما يشلوناتشو كمعنى مچم تصنو አላቸው طبعا ከማዕናው ላይ የሚያመጡት ነገር አላቸው ግን ከማዕናው ላይ የሆነ ነገር ቢያመጡም አቀራሩን ቫውሉን ضماውን ሊቀይሩት አይችሉም خلاص هو مرفوع بس باق على كونه مرفوعا مرفوع بهونه ላይ በዛው ላይ የተቀመጠ ነው በል طيب ثم قال المصنف رحمه الله وقدم الأخبار إذ تستفهم كقولهم أين الكريم المنعم ومثله كيف المريض المذنف وأيها الغاديمة المنصرف إلى وقدم الأخبار إلى خبرتشنكو أسقدماتشو خبرتشن أسقدم جمعه هنا لا باعتبار الأفراد ምክንያቱም ምንድነው አንድ ቦታ ላይ ተቀድሞ ይመጣል እዛኛውም ይመጣል ይነዛም ባንድ ላይ አርጎ እንጂ ሙተዓድዶችን ለማለት አይደለም طبعا الخبر يتعدد كما تقدم ባለፈው ላይ ይቀድማል ምንድነው ይበዛል ብለናል كما ذكرنا المثال أيضا طيب إذ تستفهم استفهام بمتارقبت جزي أي إذا كانت الأخبار من أسماء الاستفهام خبروش اسم الاستفهام كهونو تاسك قدموا له خبرو يقدمنا مبتدا من هنا مجرى شيء هنا ባለፈው ያልነው ነገር አለ المبتدا له اصول مبتدا የራሱ ኡሱሎች አሉት አንደኛው كونه مألفة ብለናል وهذا قد تقدم ሁለተኛው كونه مقدما عن الخبر وهذا الذي أشار إليه المصنف في بداية الدرس في بداية هذا الباب قال وإن فتحت النطق باسم إيش مبتدأ فتحت قال بمعنى أن المبتدأ اسم يفتح به الكلام يعني يكون في أول الكلام مجمر لا يمدرج نو يميلون تقوم يا درج وهذا أهو من دنو ميلو عكس ذاك أصل يا يهون إنجا عندنا دي أصل لك ويمتى بمعنى أن الخبر يتقدم والمبتدأ يتأخر خبره يقدمال مبتدأ زغيته على خلاف ماذا الأصل إيه إنه يناغروا من دنا وقدم الأخبار إذ تستفهموا خبروች من الاستفهام كونوا كقولهم معناتهم يمثل عربوች ወይም ደግሞ ነህዮች في المثال أين الكريم ቸሩ ሰው የታለ المنعم የሚሰጠው هذه صفة كاشفة كريم كتباله منعم ነው طبعا ይሰጣል ማለት አይደለ خير على كل حال الكريم مبتدأ مؤخر يبقى أين اتشدمو خبر مقدم إذن تقدم الخبر عن المبتدأ ولا ماذا نعم تقدم بدون شك تقدم نعم تقدم الكريم أين نبر هذا لا يجوز لماذا لأنك لو قدمت المبتدأ هنا وقلت الكريم المنعم بالتل የሚያዳምጥህ ሰውዬ እየተጠባበቀ ያለው ምንድነው خبر እንድትነግረው ነው እንደዚህ ሆነ በቃ የሆነ ነገር ግን ከዛ ቀጥል አይነ ካልከው هو ينتظر أن تخبره شيئا عندما يسمع منك كلمة أين غيرت خبره من الخبر إلى الإنشاء أمرون يعني ما وانا بد نومي هون عندي خبر تاسجرونا عندنا وده استفهام تكيروا على مال فلذلك استفهام مجمرة ونديجن أين ميلون تقدموا يمتعال لانه خير على كل وأنه نقر إذا كان الخبر اسما من أسماء الاستفهام يجب تقديمه عن المبتدا لأن أسماء الاستفهام لها الصدارة وكذلك أسماء الشروط وكذلك الاسم المضاف إلى اسم الشرط وإلى اسم الاستفهام اسم مضاف بهون كلهم بهون يعونه لأنه يكتسب الاستفهام أو الصدارة من المضاف إليه خير ومثله يسوتم أساسينه كيف المريض بشتنياو نديتنو المدنف بكسر النون كذلك يجوز فتحها يجوز لك أن تقول مدنف أدنفه المرض بمعنى لازمه مالنا بشتاو بدن بارغو يادقق أو سويه مالتنا انديت هون والسو كيف خبر مقدم المريض المدنف أو المدنف مبتدأ مؤخر المدنف صفة نو وأيها الغادي أنت ما لا جسويه ويجوز أن تقرأه بالزاي وأيها الغازي من الإيش غزو ويجوز أن يقرأ بالذال أيضا وأيها الغاذي بالذال وأيها إيش الغاذي بالذال من غاذا الصبي إذا رباه أنت أصدقي كلابين دمان إذن الكل صحيح متى المنصرف متى نوم متملسه أي الانصراف المنصرف
مصدر ميمي مصدر ميمي يمزيدك اسم المفعول مصدر ميمي ظرف المكان وظرف الزمان تمسسين ثلاثي ላይ ነው እንጂ ልዩነት ያለው አሁን المنصرف ያለው ስሙ ፍል መሳሰት ያው ሙክረም እንደምንለው لكن فلا اشكال اسم المصدر ما انه مصدر ميمي በዚህ ነው የሚመጣው اذا المقصود هنا متى المنصرف متى الانصراف ነው ايه متى ايش الانصراف خير على كل مبتدا خبر اسم استفهام هنا ከመጣ የሙብተዳው خبر استفهام عن المكان بيهون استفهام عن الزمان بيهون يجب له الصدارة እዚህ ጋር የተመሰሉት ምሳሌዎች ሁላቸውም እነሱ ናቸው كيف المريض ሁናቴ ነው የሚጠየቅባት መታ ጊዜ ነው አይነ ቦታ ሁሉም اسم الاستفهام ከሚለው ውስጥ ነው የሚገባው وقد ذكرنا العله لكن السؤال هنا خبر اين ነው ብለናል خبر كيف ነው ብለናል خبر متى ነው ብለናል لماذا لم يرفع اذا كان الخبر مرفوعا اذا كان الخبر مرفوع يا خبر حكمكم بالفوا لا والاخبار ብለናል አይደል ስለዚህ እዚህ ጋር ለምን ነው ረፊ ያልተደረገው لماذا ماذا تقولون نقول እነዚህ የሚንጠለጠሉበት ቦታ አለ ሌላ መታ የሚንጠለጠልበት ካኢኑን አለ ወይ ثابتون አለ كذلك اين የአይነም እንደዚሁ ስለዚህ ظاهرا ነው እንጂ لابد من تقدير ايش من تقدير المتعلق كما سياتي فذاك المتعلق به هو الذي يظهر فيه الرفع የሚታይበት እሱ ይሆናል ነው خير አንድ ብላችሁ ያዙት ይሄን እንግዲህ መቱን የጠቀሰው وهناك مسائل يجب فيها تقديم الخبر خبر ማስቀደም የሚወጅበት አለ ከዛ ውስጥ አንደኛው ضمير مبتداው ላይ ያለ ضمير مبتداው ላይ ያለ ضمير خبሩ አካባቢ ላይ ከተመለሰ ይወጅባል في الدار صاحبها مثلا انتبهوا صاحب في الدار ايش صاحبها في الدار بانيها في الدار جار مجرور خبر مقدم خير كذا صاحبها صاحب ምንድነው مبتدا مؤخر صاحب ها ወዲያለች ወደ ሃኢቱ اضافه ሆኗል ልብ ካላችሁ صاحب ها اضيف الى الضمير المؤنثه ያቺ ضمير ወደ ማን ነው የምትመለሰው ወደ አዳር ነው يعني خبሩ ጋር ግንኙነት አለው ነገር ላይ ወይ ራሱ خبر ልንለው እንችላለን እሱ ላይ የምትመለሰው لو قلنا صاحبها في الدار صاحبها في الدار بالنل لزمنا عود الضمير الى متاخر اهل لفظ ورتبه وهذا لا يجوز ممنوع ይሄ ደግሞ የተከለከለ فلذلك يجب هنا تقديم الخبر ሌላም እንደዚሁ خبሩን ከሙብተዳው ማስቀደም ይወጅበት አለ ከአፍታ በኋላ እናያለን السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا بسم الله الرحمن الرحيم مبتداውን አስተአኽሮ خبሩን ማስቀደም የሚወጅበት ሁለት አንስተናል አንደኛ اذا كان الخبر اسم ايش استفهام ሁለተኛ اذا كان ضمير متصل بالمبتدا عائدا الى الخبر ሶስተኛ ሙብተዳው ነኪራ ይሆናል خبሩ ظرف ወይ ጃር መጅሩር ወይ ጁምላ طبعا مخصص ናቸው ማንኛውም አይደለም እንደዚህ ሆነበት ቦታ ላይ ይፈቀዳል يعني تاخر وجوبا خبሩ ማስቀደም ሙብተዳውን ማስተአخر ይወጅባል ለምሳሌ عندك رجل عندك مال شوف هنا عندك مال مبتدا مؤخر مال مبتدا ايش مؤخر خير عند خبر مقدم ነው ظرف خبر مقدم እዚህ ቦታ ላይ አሁን رجل عندك ይባል لماذا رجل አሁን የخبሩ መቀደም ነው ሙብተዳ ሊያረጋው ይቻለው ተሰውሱ ከሆነ ሙብተዳ አስሉ ምን መሆን ነው ብለናል ማዕሪፋ ያለበለዛ ነኪራ በሙሰውግ ነው ተባብለናል አይደል خير ስለዚህ አሁን ነኪራ ሙብተዳ መሆን ስለማይችል
أما إذا تقدم الخبر وتأخر المبتدأ فيسوغ لنا مبتدأ بنكرة مبتدأ نديهون لفكر يا درجال عند زيد نميرة كما قال ابن مالك رحمه الله لكن شرط له طبعا ظرفه وده معرفة نجر مضيف على اللبات وده معرفة نجر مضيف على اللبات لمثال عندك يكافتهم معرفة عند بيت رجل يبقى مالنا لماذا؟ لأن كلمة عند لم تضاف إيش؟ للمعرفة بيت وده بيت وصل ما نكره ما يهرمي هذا لا يجوز خير كذلك جار مجرور كهنا في الدار رجل ده كهنا مجرور معرفة هنا اللبت هون لبك على شوت الدار في الدار رجل نرى الدار يو القبط أصبح إيش؟ أصبح المجرور معرفة قلت يا جماعة فلذلك مجرور ويم ظرف تضيف بالنجر معرفة هنا اللبت كذلك جملة قصدك غلامه رجل قصدك غلامه إيه خبر مقدم رجل مبتدأ مؤخر لكن تجملة تلاقي مسند إليه فاعل معرفة قصدك غلامه أيه اندزي سيون يوجب على كذلك إذا كان اسم الشرط سيون اندزي هنا يوجب من يقوم أقوم معه من يقوم أقوم معه من دنات مبتدأ كنا من مبتدأ فلذلك هنا يجب تقديم الخبر من في الدار من يقوم أقوم وهكذا هنا لكن هذه المسألة عفوا هذه المسألة الأخيرة يقدم تقارني من دونه بمعنى أنه يجب تقديم المبتدأ عن الخبر وذكرنا مبتدأ أصله من دونه مقدمنا بلنا يلم يا مقدمه يوجبال اسم الشرط سيهون إيه نو اسم الشرط سيهون اسم الشرط خبر كهونم اسم يهون لما هونو جن ብዙ ጊዜ የሚመስሉት ለዚህ ነው من اسم الشرط مبتدأ سكون يجب أن تأتي في أول الكلام استفهام هنا مبتدأ كهونه يجب أن يأتي في أول الكلام قبلتوا يا جماعة اسم الشرط مبتدأ كهونه اسم الاستفهام مبتدأ كهونه مبتدأ هنا واجب ነው እዚህ ጋር ደግሞ አስሉን ይዞ መምጣቱ እኮ ነው የምለው أصل يزول ممتاز يكون إيش واجبا كذلك المبتدأ الذي دخلت عليه لام الابتداء ولا عبد مؤمن هذا يجب عليه التقدم من الخبر تخبروا تقدموا ممتاز يجب عليه كذلك إذا كان متساويين في التعريف والتنكير زيد أخوك زيد ሁለታቸው معرفات ስለሆኑ አንዱን ማስቀደም يوجب بحال معنى انده يبلاش كذلك النكرة أفضل منك أفضل مني هنا الآن يجب إيش أن يتقدم المبتدأ لماذا؟ ሁለቱም ሙሰዊግ አላቸው ሁላቸውም የትርጉም ለውጥ ያመጣል ከተቀዳደመና አይቻልም وهكذا ሌሎችም እንደዚሁ አሉ ምን ማለት ነው ወጅቡ ሙብተዳ በቦታው ላይ መምጣት የሚወጅበት كذلك مثلا جمله فعليه خبر جمله فعليه زيد قام زيد አይባልም እዚህ ጋር لماذا لانه سنقع في الالتباس في اللبس ላይ እንወድቃለን بين الجمله الاسميه والجملة الفعلية جملة اسمية وجملة فعلية ولبس لا يسلم مثل لا يجوز أن يتقدم الخبر إذا كان جملة فعلية وهكذا نتخلص خلاصة يمبتدأ أصل مجمرة يا خبر هلتين تقريبا هلتين جن يه بجواز لهون يشلال بوجب لهون يشلال مبتدأ بأصل ممتعته يكون جائزا مقدمه مالتنا جائزا واجب ሊሆን ይችላል አሁን መጨረሻ ላይ ያነሷቸው ምሳሌዎች በሙሉ እሱን ነው የሚያሳዩት ሁለተኛ ወይም ሶስተኛ خبر ተሙብተዳ መቀደሙ የሚወጅብበት يكون ايش واجبا واجب ይሆናል ይሄንን በምሳሌ ያሳይተናል መትኑም ራሱ آسايتنا المادتنا ثم قال المصنف رحمه الله وإن يكن بعض الظروف الخبر فأوله النصب ودعا كالمراء إلى وإن يكن بهون بعض الظروف كظرفكو كفيلوتشكو بهون ولا بعض مالت كفيلوتش كلهم سلام ما يهون الخبر خبر بهون فأوله النصب نصب تساتوال لها يكون منصوبا خبر منصوب يهونال حقيقة خبروا يعنيو سلهونا يودك أو سلهونا ودع عنك المراء كانت كوتشكنا راك أنت لتشكاتك عيكبام لبس لاي لتجبا
አይገባም ማለት ነው ከፊር ነው ማለት ነው ሻዝ አይደለም ለማለት ነው خير تقول ምሳሌ زيد እኮ خلف عمر قعد ተዓምር በኋላ ቁጭ ብሏል والصوم يوم السبت ጾሙ የቅዳሜ ቀን ነው والسير غدا ጉዞው ደግሞ ነገ ነው ይላል አሁን እነዚህ ምሳሌዎች ልብ ብሏችሁ ብታያቸው ምንድነው زيد خلف عمر خلف ያለው خبر ሆነ زيد مبتدا قعد وقد قعد جمله حاليه كشف የሚሄድበት خلف የሚለውን ኢትራል ለማድረግ ይሞክራል فلا اشكال قعد ላይ አንጠልጥሎ ነው ጁምላው ነው خبر ሆነው እንጂ ዞርፍ አይደለም ለማለት ነው والصوم يوم السبت والصوم ايش يوم السبت خير يوم የሚለው ነው አሁን የተፈለገው كائنون ነው خبر ዛሬ እንጠለጠላ والسير غدا كائن غدا مستقر غدا ለማለት ነው طيب وان يكن بعض الظروف الخبر اسهل خبر له اقسام خبر ብዙ ክፍሎች አሉት ታስተውሳላችሁ አጀሩማ صاحب الجرما رحمه الله በደንብ አስቀምጦታል مفردና غير مفرد ይባላል مفرد غير مفرد مفرد ማለት المقصود في باب المبتدا الخبر ما ليس جمله ولا شبيها بالجمله جمله ያልሆነ جمله ጋር የማይመሳሰል ነው خير مثل زيد قائم الله نور السماوات والارض እነዚህ مفردዎች ናቸው زيدون الزيدان قائمان مفرد ነው الزيدون قائمون مفرد ነው واضح طيب غير مفرد አራት አይነት ነው غير مفرد አራት አይነት አንደኛ جمله اسميه ይሆናል زيد ابوه منطلق ابوه منطلق جمله ሁለተኛ جمله فعليه ይሆናል زيد قام ابوه زيد مبتدا قام ابوه جمله خبر ሁለት ሶስተኛ ظرف ይሆናል زيد عندك زيد عندك زيد خلف عمرو والصوم يوم السبت واضح አራተኛ جار مجرور هنا زيد عندك زيد ايش عندك አሁን ማን ነው زيد في الدار عفوا زيد في الدار زيد في الدار አሁን ምንድነው የሆነው جار مجرور እኮ ነው واضح اذا غير مفرد ስንት ሆነ 4 ከነዚህ ካራቶቹ የዞርፍን እየተናገረ ነው ልብ በሉ وان يكون بيሆን بعض الظروف ከዞርፍ እኮ ከፊሉ አለ ከፊል ለምን አለ ብል ظرف شرط አለው جار مجرورም እንደዚህ ነው لابد من كون الظرف او جار مجرور تام መሆን አለባቸው وهو الذي يعلم متعلقه بدون ذكره የጃር መጅሩርና የዞርፉ መንጠልጠያ ሳይመጣ የሚታወቅ ነው بأن يكون عاما كونا عام هنا أو يكون خاصا كونا خاص ويم ليهون يشلال لكنه بالقرينة بقرنا ويم ليهون يشلال قلتنا يا جماعة فمثلا زيد عندك من رمعنا كائن عندك يكون أيه كائن سايمتا يكيننا معنا نغي زيد في الدار زيد في المسجد من رمع ثابت كونا عمنا يتوقع خير كذا تجماري من ሊሆን ይችላል كوننا خاص ሊሆን ይችላል ግን በቀሪና ነው زيد اعتكف في المسجد وعمر في الغرفة وعمر في المعتكف او يعتكف او اعتكف في الغرفة ይሄም አሁን خبሩ ወርቁ في الغرفة ያለው ጃር መጅሩር خبر ነው متعلق ወድቋል حقيقة خبر واضح يا جماعه لماذا لان كلمه اعتكاف ذكرت قبله فهي اصبحت قرينه له قرينه هنا ስለመጣችለት ነው ስለዚህ خبر ስንት ነው አራት አይነት ነው ባሉ አራቱ ይሄ ወሳኝ ነገር ነው بالحقيقه ዞርፍ ላይ ብቻ ነው ያወራን ያለ ነው እንጂ አነጋገሩ بعد ያለበት ምክንያት ለዚህ ነው ከዛ በተጨማሪ بعض الظروف الخبر خبر ቢሆን ነው ይያለ ያለው خبر ቢሆን ይያለ ያለው فاوليه النصب عرفتم ተነስቧል ራሱ ያለከው بمعنى ان الخبر يكون منصوبا ማለት መስሏችሁ ነው لا አይደለም خبر ብሎ የጠራው ظاهرا ነው እንጂ حقيقه متعلقاቸው ነው خبر ظاهرا متعلقው ይወድቃል መንጠልጣያው ስለሚወድቅ አልተጠቀሰም እንጂ بالنظر الى اسم ذلك الاسم المحذوف የወደቀውን ስም ለነዚህ ሰጥቶት ስሙን ሰጣቸው እንጂ بالحقيقه خبروا ያ ነው ማለት ነው
የተነሰቡበት ምክንያትም እንደዚሁ ነው ተግባባን ሐቂቃ خبሩ مرفوع ያ የወደቀው ነው ይሄኛውማ ናኢብ ነው ስቦታ ጠባቂ ነው መንሱብ ነው የተነሰበበትም ለዚህ ነው ማን የነሰበው አንጠልጣይ واضح ከዛ በኋላ መቼም اختلاف ያረጉበት ነገር አለ ምን ቀድረው ምንድነው ظرف ማለት የተፈለገው እንጂ طبعا كما فهمتم جار مجرور ሁለቱን كذلك ايش الظرف ሁለቱን የሚያቀፍ ነው ብለናል زيد في الدار ሲባል አንጠልጣዩ የሚቀደረው ምንድነው هل هو اسم او فعل ነው ካልነ ደግሞ هل هو ماض او مضارع ነው يش تخالفዋል ከፊሎቹ ስም ነው ይላሉ زيد في الدار ማለት زيد كائن ايش في الدار كائن في الدار ምን አደረጉ ማለት مفرد ከፊሎቹ ደግሞ فعل ነው زيد كان ነው ምንለው ብለዋል يكونم يستقر مستقر استقر يستقر مختلف فيه والكل جائز بحسب السياق يتفلقون ايتو مقدر ሁሉም የተሻለ ነው የሚሆነው ኢንሻአላህ الى لقاء اخر فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال ابن أب واسمه محمد الله في كل الأمور أحمد مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آل الرومي لمن أراد حفظه وعسرا عليه أن يحفظ ما قد نثرا